vient de reprendre le contact، اللي شدت، عاودت شدت الخط مع la fusée algérienne Ariane اجرتي. اللي منذ 6 شهور راهي مبحرة في l'espace intersidéral باش تقلب على une planète وين نجمو نروحو نعيشو كاع حنا les Algériens، une planète وين ما فيهاش الخدمة، une planète وين ما فيهاش الزلزلة، une planète وين ما فيهاش les pénuries، une planète وين فيها غير les mouches tsé-tsé. La planète تاع راكدة وتمونجي، une planète وين ما فيهاش les intégristes. إذا إليكم الآن Cap Canastel مع le célèbre cosmonaute algérien محمد رزقنا في يدير. Houston, the cryo H2 pressure is a deucer. Roger, thank you. We're throttling down now for limitation of dynamic pressure transition. وبعد 60 يوم من انقطاع السلك عائد لأسباب خارجة عن نطاقنا، تمكنا إعادة الخط مع ألف واو CX 33 00 14. ألو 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 ألو. ألو ألو Mayday, mayday. ألو ألو ألو، شكون؟ أنا واقف، أنا مركز الفضاء Cap Canastel. حاول. شكون؟ بوعلام؟ بوعلام. I think it'd be better to bring him aboard. اسمع، الو، قولوا لي وين راني راح نباباكم، راني مبحر انا. ألو، تنجم تقول لنا la position تاعك؟ لا لا لا، صافي كرويدي كان الراقي ولا. اسمع، normalement انتوما اللي تقولوا لي وين راكم، non؟ انتوما اللي على بالكم عندكم الحسابات. الو، حول. شوف يا زيد، راك تصيب في tableau de bord كان واحد ال compteur à gauche، اقرا لنا الارقام اللي مكتوب فيها. 0 1 0 9. واش صار لك؟ حول. واش صار لي؟ عندي 6 شهور، 6 شهور راني هنا مبحر، ناكل غير شطيطحة، les cachets تاع شطيطحة دجاج و les tubes تاع الشربة. حمود بوعلام خلاص لي، ودوك تقول لي واش صرا لي؟ راني طحت في واحد la planète يا مانيش عارف كيفاه. الو، planète مسكونة؟ مسكونة ما نجمش نقول لك، مانيش عارفة. على بالي بلي كان معمرة بالرمل، وكاين واحد الناس، فيهم لابسين شغل بالرمل، و surtout داولي les batteries، داولي les pneus، les essuie-glaces، les phares، les feux rouges، les codes-barres، داولي كلش. اسمع يا زيد، تقدر تجيبنا un extraterrestre من تماك؟ Ben justement، والله غير راني كافر واحد الايامات كل عشيه. نعرفوا وين راك. استنى دقيقة. Ça vient. عندك 3 مرتين ها وفاطمة زهرة كيفاش راهي؟ واش كاش جديد عندكم لتحت؟ l'USMA راهي طلعت nationale une. الشاب خالد راه في العسكر. الدلاع طلع 14 دولار الكيلو. تانيك بدلوا لنا الدستور. L'Assemblée nationale هي هي comme d'habitude على بالك. بدلنا ال code d'information, le code électoral, le code de la route, le code phare. Code phare قلت لك تبادل داوها لي. 24 06 39. استنى دقيقة. اوه إيه. هذا على حسب هذه الحسابات راك بين بيسكرا وبوسعادة. اه بوسعادة لا لا ما لا نجم نرد النفس. Bien sûr تنجم تنفس.